مساء الخير على كل الناس الحلوة، الناس الراقية، الناس المحترمة. هتكلم عن الغنى الجديد تاني. الغنى الجديد غنى حلو بفرح الناس كلها. الغنى الجديد غنى اعتقد ان هو بيعبر عن مش اقل من 80% من ذوق الناس البسيطة الجميلة المصريين في العالم كله، مش بس المصريين، كل الناس في العالم كله. انا هتكلم عن اغنية حسن شاكوش وعمر. اتمنى نزول الاغنية الجديدة من غير الالفاظ اللي كانت فيها، لان الناس مش هتبطل تسمع، وان كل الناس تدعم الاغنية الجديدة. مش عايزين ندعم الاغنية القديمة اللي فيها الالفاظ اللي مكانتش عاجبانا. كلنا هندعم الاغنية الحلوة، لان الناس عايزة تتبسط، عايزة تفرح. الشعب المصري بصفة خاصة شعب بيحب الفرفشة، بيحب الضحك، بيحب المزيكا. مش طالبة ان حد يتمنع من الغنى، بس طالبة ان كل الناس تلتزم بان احنا نقدم جملة موسيقية جميلة، لحن راقي وجميل مبهج، لان ده يعبر عننا كلنا. لكن نبعد تماما عن الجمل اللي فيها يعني ناس ممكن تعترض عليها. بحيي كل ناس بتحب الفن في كل حتة في العالم، وبحيي كل فن جديد بيطلع بيتقال عليه لفظ جديد. الغنى الشعبي، الغنى مهرجانات، الغنى انا معاه، مش عيبة. راب لما يتغير ما عنديش مشكلة، بس انا عندي مشكلة في الناس اللي ممكن تقول الفاظ. احنا عايزين نرقي الناس، نرقي الشعب المصري، نتكلم عن الجدعنة، نتكلم عن مساعدة الناس، نتكلم عن الظلم، نتكلم عن الحب، نتكلم عن نتكلم اغاني، نقول اغاني وطنية ونكتر منها قوي قوي، خصوصا الولاد اللي طلعوا جديد ملتف حواليهم ناس كتير جدا من الشعب المصري والناس في كل انحاء العالم. تاني هقول ما تمنعوهمش من الغنى، لكن اجعلوا في رقابة او خلوا في رقابة على طريقة الغنى او على بعض الالفاظ اللي بيها ما بيبقاش فيه يعني رقي في الذوق العام. الحارة في ناس في الحارة بيعرفوا يلبسوا، بيعرفوا ياكلوا كويس، بينظفوا بيوتهم حلو، بينظفوا حواريهم حلو، بيعملوا حاجات جميلة. لكن نداء للفنان هاني شاكر بشكل خاص، أرجوك عيد النظر في القرار اللي انت خدته، وخلي فيه لجان طبعا، واللجان دي موجودة في النقابة، وإن شاء الله بإذن الله توصل لاتفاق، واتفاق جميل يرضي كل الناس. وده من منطلق حبي لمصر وحبي للولاد الموجودين اللي المفروض بيطلعوا شكل جديد للفن، بس عايزين نعمل شكل جديد للفن بشكل يليق باسم مصر. انا بحييكم انكم رجعتوا تاني في طريقة تناولكم للموضوعات، وبناشد اللي بيكتبوا لكم الاغاني من فضلكم يا جماعة بلاش عشان حد اتصدم يروح يشرب خمور وحشيش. ايه ده؟ منتهى الضعف. حتى الاغنيه منتهى الضعف. لا، انا لما بضعف بنجح، لما بحس بالتعب النفسي بحط همي في شغلي وبنوره وبطلعه احلى حاجه. دي نصيحه. بحبكم جدا جدا جدا، وكلنا بنغلط، وكلنا في بداياتنا عملنا حاجات مش حلوه قوي، لكن لما بنعرف الصح من الغلط، لما الناس بتحبنا في الشارع، نبعد زي ما قالوا لي دلوقتي عن البلطجه، نبعد عن اننا نطلع بشكل اوفر مش محبوب، نقرب من الناس اكتر، نحضن الناس اكتر بالكلمه الحلوه واللحن المبهج. مساكوا فل، مساكوا حب، مساكوا نجاح، مساكوا خير، مساكوا بركه، مساكوا وجه لمصر، من اصغر حد لاكبر حد، من اصغر حد لاكبر حد.
هو وجهه لمصر طالما يحمل الجنسيه المصريه. استاذ هاني شاكر، ارجوك راجع نفسك في القرار، وارجو المسؤولين والقائمين على المساله يراجعوا نفسهم، وتتشال كل الحاجات. احنا عايزين يطلع في كل حاره 5 6 فنانين، كل حاره، كل بيت، كل، بما ان الناس دي واصله قوي. وارجو من اداره اليوتيوب تناشدوهم انهم يشيلوا الاغنيه القديمه، حطوا الاغنيه الجديده اللي ما فيهاش اي كلمه ممكن تضايق الذوق العام او تخلي الناس تبقى متضايقه من لفظ. المصريين البسطاء مؤدبين ومحترمين ورجاله قوي، وبيحموا حواريهم وشوارعهم، اللي يقرب ناحيه شوارعنا وحوارينا وازقتنا وكده احنا رافضينه تماما. وانا بشكر جدا الولاد انهم طلعوا يعني طلعوا خلاص اعتذروا. شكرا. ده وجهة نظر مصرية فردية بتتكلم بس من منطلق الحب، من منطلق حبها للفن، من منطلق حبها للجملة الحلوة. بالمناسبة انا سمعت اغاني للولاد دول عن الرجولة والشجاعة والشهامة والجدعنة. اكتبوا، بس اكتبوا من غير شتيمة، من غير اسفاف، من غير لفظ لا يليق بسمعة مصر. بنحبكم، انا شخصيا مش رافضاكم، وانا بشكركم ان انتوا طلعتوا اعتذرتوا. كفايه عامر.